مرحبا أطفالي الأعزاء، كيف حالكم اليوم؟ عنوان قصة اليوم يركضون. الولدان يركضان في الملعب. الأولاد يركضون في الملعب. إذن الولدان يركضان، الأولاد يركضون. ضامن يرضع الحليب، هو رضيع. إذن الولدان يركضان في الملعب. الولدان يركضان. ماذا أسمع في وسط يركضان؟ ما هو المقطع الملون باللون الأحمر؟ ممتاز. الأولاد يركضون في الملعب. الأولاد يركضون. ماذا أسمع في وسط يركضون؟ أسمع ضو. أحسنتم. ما اسم هذا الطفل، هذا الرضيع؟ ضامن. ممتاز. ضامن يرضع الحليب، إذن هو رضيع. ممتاز. ضامن يرضع الحليب، هو رضيع. ضامن. ماذا أسمع في أول ضامن؟ أسمع هو رضيع. ماذا أسمع في وسط رضيع؟ أسمع ضي. ممتاز. إذن الولدان يركضان، الأولاد يركضون. رضيع. إذن يركضان. ماذا أسمع في وسط يركضان؟ أسمع أقرأ. ضاد فتحة طويلة والآن ماذا يفعل الأولاد؟ الأولاد يركضون. ماذا أسمع في وسط يركضون؟ أسمع أقرأ. ضاد ضمة طويلة ضامن طفل ماذا؟ رضيع. ماذا أسمع في وسط كلمة رضيع؟ أسمع ضي. إذن ضاد كسرة طويلة إذن سوف نقرأ ضاد فتحة طويلة ضاد ضمة طويلة ضاد كسرة طويلة والآن سوف أكتب ضي على السطر. أبدأ بحرف الضاد، نصف دائرة نحو الأعلى، خط منحنى، خط أفقي مع سن صغير، ولا أنسى أبدا النقطة مع فتحة طويلة. ضاد فوق السطر مع السن والنقطة، والواو تجلس على السطر أو الضمة الطويلة. ضي متصلة وضي منفصلة. وأخيرا سوف أهجئ الكلمات ومن ثم أكتبها. أول كلمة ياء فتحة، راء سكون، كاف ضمة، ضاد فتحة طويلة، نون كسرة، يركضان. انظروا الولدان يركضان. سوف أكتب كلمة يركضان. يركضان. الكلمة الثانية ياء فتحة، راء سكون، كاف ضمة، ضاد ضمة طويلة، نون فتحة، يركضون. الأولاد يركضون. سوف أكتب كلمة يركضون. ياء فتحة راء سكون الكاف مع الضمة فوق السطر،
والضاد لتجلس الواو أو الضمة الطويلة على السطر مع نون وفتحة يركضون. آخر كلمة لنهجئ سويا. راء فتحة ر، ضاد كسرة طويلة ضي، عين ضمة عو، رضيع رضيع. انظروا إنه ضامن يرضع الحليب، إذن هو رضيع. سوف أكتب كلمة رضيع. را ضي وعين في آخر الكلمة متصلة مع ضمة. إذن لنقرأ من جديد. يركضان يركضان، يركضون يركضون، رضيع رضيع.